النقل ديال التطبيقات مقارنة مع صحاب الطاكسيات، راه صحاب التطبيقات انا بالنسبة لي احسن. علاش؟ كتلقى طوموبيل نقيه، كتلقى السيد اللي فيها نقي، كتلقى الاحترام، كتلقى بزاف ديال الحوايج اللي ما كتلقاهمش في الطاكسي. كيجيك في الوقت، عندك l'application كتشوف الوقت، شحال ديال الوقت باش غادي يجي، كتحدد الثمن. صحاب الطاكسيات دابا الا بغيتي تشد الطاكسي غتبقى مشوجر تما النهار كامل. الا بان ليه جوج الناس ما يبغيش يركبهم، بانوا ليه ثلاثة ما يبغيش يركبهم، وشيرتي ليه وخاوي وقف، غايقول لك انت فين غادي؟ تقول لي انا غادي هنا، يقول لك لا انا ما غاديش لتما. كيختار ال trajet اللي بغاة هو. الطوموبيلات اغلبية كاينين اللي ما جدادش، باقي من قدام، كاينين مالين الطاكسيات اللي ما نقيينش، كاين مول الطاكسي اللي كتلقاه كيكمي وسط الطاكسي، كاين مول الطاكسي اللي ما كيحترمش الراكب. كاينين بزاف ديال الحوايج اللي عارفينهم كاع المغاربه. واخا هاد الهضرة ما غتعجبش صحاب الطاكسيات، ولكن المعقول هو هذا. انا من غنشير لكم ما توقفش ليا، والاخر ما يوقفش ليا، والاخر ما يوقفش ليا، يعني شنو مثلا في نظرك انت شنو ندير انا؟ علاش ما تبغيش تهز جوج الناس ولا ثلاثة؟ غتقول لي لا والله يكون في العوان. راه في العوان، الله يكون في العوان حتى داك السيد اللي غادي يشد الطاكسي باش يمشي يقضي غرضه. كاينين الناس اللي مثلا كاينين طاكسيات اللي كيكون حدد واحد الطريق ما يخدمش معاك compteur، كيقول لك الا كنتي باغا تمشي من هنا لهنا غنديك، بشحال كتمشي؟ علاش كتسولني انا بشحال كنمشي؟ خدم معايا ال compteur، شد معايا الطريق. يعني كاينين بزاف ديال الحوايج الخوت. انا التطبيقات احسن. نتمنى انايا من الدولة انها تقنن هذه القضية حتى هي وتخلي الناس يخدموا صحاب التطبيقات. انا ما كنقولش ان تكون الفوضى، ولكن هاد الناس هما يتقننوا. علاش؟ حيت الحاجة اللي في الصالح ديال المواطن.